دابرونتيساج، فهما دوز اوبجيكتيف اللي هما صالحين لاي تكست تعطى لكم في الليكتور. ف premier objectif هو lire le texte, le deuxième objectif هو comprendre le sens du texte. أصدقائي، في هاد العناصر الثابتة لأي جدادة ضروري ولا بد أننا نديرو فيها هاد العناصر التقنية الثابتة اللي هما le thème, l'activité, l'intitulé, l'objectif, le support et la modalité. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أصدقائي في فيديو جديد. إذا إن شاء الله تعالى في هذا الفيديو غادي نقدم لكم أجوبة على هذا السؤال ديال لا فيش بيداغوجيك دو سيت اكتيفيتي كي هي اون اكتيفيتي. نفكركم أن الامتحان على الأبواب. عهدنا في السنوات الماضية قبل يكون في أواخر شهر أكتوبر أو لا في بداية شهر نوفمبر. اذا مزيدا من الحماس ومزيد من الطاقه ومزيد من الجهد باش ان شاء الله تعالى تمكنوا انكم تنجحوا وتحققوا مع الاصدقاء ديالكم. وما تنساوش تخليو لي كومونتيرات كما العاده. فطبعا كتخليو لي دي كومونتير اللي هما زوينين بزاف. كنشكر كاع البنات اللي علقوا لي بدي كومونتير زوينين. الله يجزيكم بالخير والله يوفقكم، وكندعي معكم دائما بالتوفيق وبالنجاح. وطبعا اي واحد خدام وقرا واشتغل وبحث فان شاء الله ربي سبحانه وتعالى ما غاديش يخيبه، وكنتمنى لكم التوفيق والنجاح. اذا بسم الله على بركه الله. الان غادي ندوزو للاجوبه. فعطاونا هنا ان تكست ولو تيتر دو تكست، يعني هادشي شرحته في الحصه الماضيه ولكن غادي نعاود نشرحه بعجاله. فلو تيتر دو تكست سي فواياج اون افريك. لا ريفيرونس هي لا ريفيرونس دو تكست. هاد لو تكست هذا لو برونون جو et aussi كيكونوا فيه دي فيرب كونجوغي au passé composé à l'imparfait. كما كتشوفوا هنا عندنا دو تكست. لي تيب دو تكست عندنا تكست ناراتيف، تكست ديسكريبتيف، تكست انفورماتيف، documentaire, injonctif, etc. Donc il y a plusieurs types de textes وضروري خصكم تعرفوهم لانهم كيتطرحوا دائما في الامتحان. كيكونوا دي كيسيون على هاد لي تيب هذا du texte. Une fiche pédagogique pour cette activité en tenant compte des consignes suivantes. وديجا شرحت لكم في الحصة الماضية أن هذه c'est une activité de lecture qui est destinée aux élèves de la 6e année de l'enseignement primaire. يعني أن هذه c'est une activité de lecture موجهة لمتعلمي السنة السادسة من التعليم الابتدائي. إذا la question c'est élaborer une fiche pédagogique. هاد la fiche pédagogique غنديفينيو فيها deux objectifs d'apprentissage. toujours فاش كيعطيكم donner أو définir deux objectifs d'apprentissage c'est-à-dire أهداف التعلم. ضروري دائما في ديداكتيك اللغة الفرنسية سواء كانت activité de lecture, activité orale ولا lexique, الجرامير، يعني أي ديسيبلين كما بغاتو تكون. فتوجور كيطلبوا منكم les objectifs d'apprentissage هما أهداف التعلم. les objectifs d'apprentissage. بالنسبه للجواب ديال هذا السؤال اللي هما premier objectif lire le texte de manière expressive، يعني قراءة النص قراءة صحيحة وسليمة إلى غير ذلك. فبالنسبة لواحد مثلا ما بقالوش الوقت بزاف أو لا مثلا ما عندوش مع اللغة الفرنسية بزاف وما يقدرش أنه يعبر بزاف، فقط tout simplement غادي يكتفي بهاد lire le texte يدير بوان صافي. ان بوان هنايا فقط. هذا سي ان اوبجيكتيف. دوزيام اوبجيكتيف comprendre le sens du texte، يعني فهم المعنى العام للنص. comprendre le sens du texte فهم معنى النص او لا construire le sens du texte، يعني بناء مفهوم النص. فهما صالحين لاي تكست، يعني اي تكست تعطى لكم. طبعا غادي لو تكست كيتحط في لاكتيفيتي دو ليكتور. سوبوزون انه تحطت لكم من اكتيفيتي دو ليكتور وقال لكم عطيوني deux objectifs d'apprentissage.
البروميير اوبجيكتيف غديروا ليغ لو تكست، يعني قراءة النص، هذا سي ان اوبجيكتيف، يعني هذا يعتبر هدف. والهدف الثاني هو فهم معنى النص، comprendre le sens du texte. هادو هما لي زوبجيكتيف دابرونتي. بالنسبه للسؤال الثاني هو mentionner le matériel didactique à utiliser، يعني تحديد الدعامات او الوسائل الديداكتيكيه المستعمله. le matériel didactique ou parfois غادي تجبروا le support didactique، يعني راه سي لا ميم شوز que ça soit غيقول لكم le matériel ou bien le support. le matériel ou le support c'est-à-dire didactique هو الوسائل الديداكتيكيه المستعمله، وحتى هي دائما يتم يعني كتطرح دائما في الديداكتيك ديال اللغه الفرنسيه. فان شاء الله يعني من بعد الخدمه ديال بزاف فاش غنخدموا واحد 3 ديال الامتحانات دائما غتلاحظوا ان الاسئله كتعاود، يعني توجور لي ميم كيستيون سو ريبيت. بالنسبه لو ماتيريال ديداكتيك à utiliser pour cette activité عندنا درت لو تكست اللي هو هاد لو سيبور، هاد لو سيبور لو تكست. aussi درت des illustrations images. illustration image هما يعني صور، هما ديداكتيكيه تم استعمالها في هاد لاكتيفيتي فكديروها. وطبعا في اي سؤال تعطى لكم فدائما ديروا لو ماتيريال ديداكتيك à utiliser، ديروا لو ليفر مثلا، لو تابلو، دي زيماج، لي دوكيومون. هادو كاملين كيتعتبروا وسائل باسكو لي كيسيون هما راهم سامبل، يعني سامبل وكيسهل انكم طرحوهم. بالنسبه لي كونسيني كيكونوا ان بتي بو يعني ديفيسيل، يعني بالنسبه لك انت كمترشح يوم الامتحان ف صعب جدا انك دير دي كونسيني وتحترم يعني لوغتوغراف وتحترم يعني البنيه ديال الجمله وتحترم يعني الى غير ذلك، وتعبر بطريقه صحيحه وسليمه باللغه الفرنسيه. فمن الاحسن تفورمولي دي كيستيون، من الاحسن دي كيستيون. بالنسبه لهاد لي كونسيني هادو انا غنعطيكم دي زيكزامبل على لي كونسيني. وعلى فكره هذا راه سي لو غيد ديال 6e année de l'enseignement primaire. اذا بغيتو هاد لو غيد هذا فقط كتمشيو لجوجل guide mes apprentissages en français 6e année de l'enseignement primaire. كتكتبوها في جوجل وكتطلع لكم يعني مجموعه من النتائج، فكتختاروا لو غيد. لي كونسيني هما هادو، لي كونسيني هما هادو. Maintenant, le professeur indique la page du livret et demande aux élèves d'observer le texte et la photo. Il les amène à formuler des hypothèses à l'aide des questions suivantes. هذه تعتبر consigne pour amener les élèves à émettre des hypothèses de lecture, vérifier les hypothèses et construire le sens du texte, réagir au texte. À émettre des hypothèses de lecture. Par exemple, quel est le titre du texte? C'est une question qui va amener l'élève à émettre des hypothèses de lecture. Quel est l'auteur du texte? Quel est le كاتب ديال النص؟ هنايا quel est le titre du texte؟ ما هو عنوان le titre du texte؟ d'après le titre de quoi le texte va parler، يعني من خلال عنوان النص عما سيتحدث النص. هادو ce sont 3 questions qui va amener l'élève à émettre des hypothèses. ستجعل المتعلم يعني يصوغ أو يقوم بصياغة توقعات أو لا فرضيات حول النص عما سيتحدث النص. الآن غنمشيو des questions qui va amener l'élève à vérifier les hypothèses et construire le sens du texte. يعني هذا السؤال هذا غادي نطرحوا دي كيستيون، يعني أسئلة ستجعل المتعلم يتحقق من التوقعات ويبني المعنى. هذه كتكون متعلقة بالنص، يعني كتكون عندها علاقة
بهذا النص هذا. يعني خصكم تقراو هذا لو تكست هذا وتفهموه جيدا، يعني تقراو لو تكست كامل هنا في النص. غادي نعطيكم مثلا مثال، يعني بلا ما نقرا النص باش ما نضيعش الوقت بزاف. نعطيكم مثال: où le narrateur voyage et habite-t-il dans ce texte. où le narrateur voyage et habite-t-il dans ce texte. الآن غادي نمشيو لو تكست. par exemple, j'ai voyagé et habite en Afrique pendant 9 ans. donc la question هي où، فين السفر وفين سكن لو ناراتور. لو ناراتور فواياجي يعني سافر وسكن في لافريك يعني اون افريك. هذه هي لا ريبونس ديال هاد لا كيسيون هذه. encore question اخرى: combien d'années le narrateur habite-t-il en Afrique. يعني كم من سنه سكن لو ناراتور الراوي في افريقيا. فالاجابه ايضا كاينه في النص: pendant 9 ans. Le narrateur voyage en Afrique pendant 9 ans. donc هاد les questions هادو هما des questions qui va amène les élèves à vérifier les hypothèses et construire le sens du texte. يعني هنايا في هاد المرحله كنطرحوا دي كيستيون اللي كتخلي المتعلم انه يفهم المعنى ديال النص. autre question: le narrateur fasciné par quoi. غادي نجيو لو تكست، هي الاجوبه ديالها. le narrateur fasciné par les levées et couchers de soleil magique. l'odeur, le narrateur surpris et étonné. comment le narrateur décrit leur expérience. on a 6 questions اللي عندهم علاقه بالنص. وهاد لي 6 questions il va amener les élèves à vérifier les hypothèses et construire le sens du texte. الآن غادي نمشيو لآخر سؤال اللي هو réagir au texte. comment trouves-tu le voyage du narrateur. يعني غنطرحوا دي كيستيون للمتعلم اللي كتخلي انه يغياجير لنا، يعني يتفاعلنا مع النص. وهاد المرحله هي المرحله الاخيره اللي كتكون ابري دي كيستيون اللي كتخلي المتعلم انه يتفاعلنا مع النص، واش عجبو النص واش ما عجبوش، كيفاش مثلا لقى السفر ديال لو ناراتور، شكون شنو هما الاشياء اللي عجبته في افريقيا مثلا اكسيتيرا. دونك كنطرحوا دي كيستيون كتخلي المتعلم انه يتفاعلنا مع النص، يعبر حتى هو، يعني يعبر على الافكار اللي عنده من خلال القراءه ديالو لهذاك النص، شنو استفاد شنو ما استفادش الى غير ذلك. donc la question هما: comment trouves-tu le voyage du narrateur. après l'expérience du narrateur comment trouves-tu l'Afrique. هي مهمه. فاذا لاحظتوا في هاد لا كيسيون ما طلبوش منا اننا نبينو لاكتيفيتي ديال لونسينيون او لا لاكتيفيتي لا لونسينيونت، وعندنا لاكتيفيتي دو ليليف، يعني انشطه الاستاذ او المدرس، وهنا انشطه المتعلم ديال لونسينيونت، وهنا عطينا لي زاكتيفيتي دو ليليف. فبالنسبه لينا حنا في هاد لا كيسيون هادي فما طلبوش منا اننا نحددوا لي زاكتيفيتي ديال ليليف ولا لي زاكتيفيتي ديال لونسينيونت، فقط طلبوا منا اننا نديروا عوارض، غادي نخدموا بعوارض، يعني كل عارضه غادي نخدموا فيها لا كيسيون ديالها، يعني كما درت انا في الاجابه ديالي. فكما كتشوفوا خدمت بالعوارض، ما درت لا جدول لا والو. اذا الاجابه غادي تكون عباره عن عوارض. ولكن باش نستفدوا اكثر، فمثلا اذا بغيت ندير ان فيش بيداغوجيك ديال هاد لا كيسيون هادي، فتوجور لا فيش بيداغوجيك كيكونوا فيها واحد العناصر اللي كتكون عناصر تقنيه وكتكون ثابته في كل جداده، يعني في كل جداده ديال اللغه الفرنسيه. فهاد العناصر هذه كتكون ضروريه واجباريه ان الاستاذ او الاستاذه يديرها في الجداده ديالو. من بين هاد العناصر هادو هما لو تيم.
لو تحدة والاسم ديالها، فكدير الاسم ديال الوحده، يعني المجال، سواء المجال ديال العائله او المجال ديال الاسره او المجال، فيعني كل مجال والاسم ديالو، فكنحددوا الاسم. ففي هذا المثال هذا حنا ما عارفينش الاسم، دونك ما غاديش نديروه. الان ننتقلوا لاكتيفيتي. عندنا لاكتيفيتي دو ليكتور، عندنا l'intitulé voyage en Afrique. voyage en Afrique. Les objectifs, déjà قلت لكم les objectifs هما lire le texte et comprendre le sens du texte. Les supports ou bien le matériel didactique هما le texte, le tableau, les illustrations, le livret, etc. La durée بعد ديال الحصص 4 séances. عندنا 4 ديال لي séances. 2 séances كتكون فيهم 30 minutes و 2 séances كتكون فيهم 45 minutes. مثلا في الاسبوع كتكون عندنا جوج حصص، الحصه الاولى كتكون فيها 30 دقيقه والحصه الثانيه كتكون فيها 45 دقيقه. كنمشيو للاسبوع اخر نفس الشيء، الحصه الثالثه كتكون فيها 30 دقيقه والحصه الرابعه كتكون فيها 45 دقيقه. اذا المجموع الاجمالي ديال الحصص هما 4 ديال الحصص في ان تكست. مثلا بحال مثلا هاد لو تكست هذا مثلا فواياج اون افريك. اذا مثلا بغيت نقدمه للمتعلمين ديال السنه السادسه من التعليم الابتدائي، فكنخدموا معاهم 4 ديال الحصص على مدى اسبوعين، يعني 2 الاسابيع وانا كنقريهم فواياج اون افريك. صافي. في الحصه الاولى كتكون فيها 30 مينوت 30 دقيقه، الحصه الثانيه كتكون فيها 45 دقيقه. اي درس في اللغه الفرنسيه، سواء لاكتيفيتي اورال، سواء ليكسيك، لورتوغراف، ديكتي، اكسبرسيون اكريت، كونجيغيزون، غرامير، فكاملين عندهم هاد لي زيتاب هادو اللي هما observation. يعني première étape observation découverte, deuxième étape compréhension, troisième étape application transfert et quatrième étape اللي هي évaluation. دائما اي درس في اللغة الفرنسية وفي اي مكون فهادو هما المراحل التي يمر منها الدرس. Première étape observation, deuxième étape compréhension, troisième étape application et quatrième étape évaluation. مثلا تعطيكم واحد لافيش بيداغوجيك في اي مكون، وقال لكم انكم تحددوا لي زيتاب ديال هاد لاكتيفيتي، وايضا تحددوا مثلا لاكتيفيتي دو لونسينيون اي لاكتيفيتي دو لابرونون. ففي هاد الحاله هادي غادي ديروا جداده بحال هاد المثال هذا، وغادي ديروا هذا الراس ديال الجداده لون تيت دو لافيش، وايضا غادي ترسموا هاد الجدول وديروا لاكتيفيتي دو ليليف، لاكتيفيتي دو لونسينيونت. وكما قلت لكم اي درس عنده لي زيتاب ديالو. ها هي بروميير سيونس افون لا ليكتور كتكون فيها ليتاب ديال لوبسيرفاسيون، كتكون فيها ليتاب ديال لوبسيرفاسيون. وفي هاد ليتاب هذا الهدف ديالنا هو اننا نخليو المتعلم يفورمولي، يعني فورمولي صياغه توقعات او لا فرضيات من خلال الاجابه على الاسئله التاليه. بحال مثلا عندنا في هذا النص هذا يعني كيكونوا دي زيلوستراسيون دي زيماج، كنطرحوا دي كيستيون مثل observe l'image، يعني لاحظ الصورة، que vois-tu sur cette image، ماذا تلاحظ في هذه، ماذا يعني تشاهد في الصورة. que fait ce personnage، يعني شنو كيدير هذا البيرسوناج. que fait-il avec des questions de la rubrique، يعني هاد لي كيستيون دو لا روبريك هما دي كيستيون اللي كيكونوا في لو ليفري ديال المتعلم، دائما كيكونوا وكتكون السميه ديالو جوبسيرف اي جو ديكوفيرت. يعني غتهزوا واحد الكتاب ديال المتعلم ديال السنه الخامسه او السادسه او السنه الرابعه من التعليم الابتدائي، غادي تمشيو لون اكتيفيتي دو ليكتور
وغادي تلاحظوا انه في التحت ديال النص كاينين كاينه واحد العباره اللي هي j'observe et je découvre عفوا. Quel est le titre de ce texte? Qui en est l'auteur? À ton avis, de quoi ce texte va-t-il parler? Il transcrit les hypothèses au tableau. Donc l'enseignant transcrit les hypothèses au tableau. هادو هما les activités de l'enseignant. يعني l'enseignant va demander aux élèves d'observer l'image et répondre aux questions suivantes. يعني répond على هاد les questions et aussi على هاد les questions هادي. المتعلم ماذا سيفعل؟ il observe le texte et l'image، يعني يشاهد النص والصورة. il formule des hypothèses à l'aide des questions posées، يعني كيجاوب على الأسئلة، يعني ما تم طرحه في هذا يعني في هذه الخانة يتم الإجابة عليه في الخانة الأخرى المتعلقة بأنشطة المتعلم. مثل المتعلم je vois un enfant، il est en train de lire، il a l'air de suivre avec son doigt. il répond aux questions de la rubrique j'observe et j'ai découvert، يعني المتعلم كيجاوب على هاد لي كيسيون هادو، وهاد il répond aux questions il formule des hypothèses هادو كيتسموا دي كونسيني. اذا لاحظتوا اذا عقلتوا معايا في هاد لا كيسيون طلبوا منا اننا نديرو دي كيسيون ولا دي كونسيني. هادو هما لي كونسيني هادو ديال il répond aux questions il formule des hypothèses l'enseignant demande aux élèves d'observer le texte. هادو ce sont des consignes، يعني دي كونسيني. نرجعوا نكملوا على هنا. فالمتعلم كيجاوبوا على هاد لي كيسيون هادو ليغ du bout des doigts. هذا هو le titre du texte. l'auteur c'est Margaret Davidson. il va parler de la lecture d'un petit garçon etc. donc هنايا les élèves formulaient des hypothèses à partir le titre عفوا. الآن غادي نكملوا. pendant la lecture amorce de la compréhension. il invite les élèves à lire silencieusement le texte pour répondre aux questions. donc في هذه المرحلة الأستاذ يدعو المتعلمين لقراءة النص قراءة صامتة وذلك للإجابة على الأسئلة التالية. de quoi est composé ce texte? que vois-tu dans l'encadré à droite de la page? combien de points comptes-tu dans les petits encadrés? comment Louis Braille appelle ses encadrés etc. donc هنايا المدرس كيطرح مجموعة من الأسئلة على الشكل وعلى لا ستركتور ديال النص، وهنايا المتعلم كيقرا اللي سيلونسيوزمون لو تيكست et il répond aux questions suivantes، يعني كيجاوب على هاد لي كيسيون. وهاد المرحلة كتجي حتى هي في مرحلة بوندون لا ليكتور، ولكن داخله في المرحلة ديال لوبسيرفاسيون، في ليطاب ديال لوبسيرفاسيون. الان غنجيو ليطاب ديال لا كومبريهنسيون اللي هي لا سيونس 2. يعني هاد لا سيونس 1 ها هي لا سيونس 1 صافي دازت واستغرقت 30 مينوت 30 دقيقة. الان غادي نمشيو لا سيونس 2. il fait écouter le texte. la science 2 اللي هي l'étape de la compréhension، يعني الآن دخلنا في واحد l'étape أخرى سميتها l'étape de la compréhension. donc الأستاذ من خلالها il fait écouter le texte، يعني يقوم بتسميع النص، يعني كيقرأ النص قراءة جهرية يقوم بتسميعه للمتعلمين. il le texte et invite les élèves à répondre aux questions de la rubrique. aussi كيطالب المتعلمين انهم يجاوبوا على الاسئله اللي موجوده عندهم في لو تكست. يعني كتكون واحد الاسئله سميتها جولي اي جو كومبرون. دونك كيطرحها الاستاذ في هذه المرحله كيطرحها الاستاذ والمتعلم يقوم بالاجابه على هذه الاسئله. ولو طرافاي كيكون انديفيدويل. هادو il invite les élèves à répondre aux questions de la rubrique je lis j'écris et j'écris. دونك يعني حتى هاد لي كيسيون كيكونوا عنده في الكتاب المدرسي ديال المتعلم، فالمتعلم يقوم بالاجابه على
يعني تلك الأسئلة. الآن نجيو للسيونس 3. دونك الآن ابليكاسيون ترانسفير. في هاد ليطاب هادي كتكون دائما يعني كتكون عندنا اللونغ وكتكون عندنا une production de l'écrit. في la langue, l'enseignant pose des questions sur les leçons étudiées dans la classe précédente. يعني هنا في هاد المرحلة الأستاذ كيطرح دي كيستيون مثلا اللي على عناوين الدروس، ماشي عناوين، على لي لوسون، يعني دروس تم تدريسها في الحصص السابقة. مثلا بحال هنايا قراو الدرس ديال لي تيب دي فراز، يعني phrase exclamative. Trouve dans le texte un mot qui veut dire aveugle. Trouve dans le texte un verbe de chacun des 3 groupes. دونك هنايا كيطرح عليهم دي كيستيون اللي عندها علاقة بعناوين الدروس التي تم تدريسها في الحصص السابقة، بحال لي تيب دو تكست، بحال لي فيرب. يعني دونك كيطرح عليهم أسئلة عندها علاقة بالدروس التي تم تدريسها في تلك الفترة، ولا في داك الأسبوع، ولا في ديك الوحدة، يعني في ديك المجال، في داك لو تيم. كيطرح عليهم هاد لي كيستيون. مثلا يعني جبد من النص واحد الجملة اكسكلاماتيف، يعني تعجبية. جبد من النص دي فيرب كونجيغي، مثلا au présent ولا conjugué à l'imparfait ولا conjugué. donc داكشي selon les leçons étudiées. الان وهنا في لاكتيفيتي ديال ليليف يعني يقوموا ب يعني استخراج هذيك الاجوبه اللي عندها علاقه بالدروس التي تعلمها في ديك الفتره. الان غنمشيو برودكسيون دو ليكري. il pose des questions et écrit les réponses au tableau qui est lui. الان غنمشيو لاخر مرحله اللي هي لا سيونس 4 après la lecture. هنا لا سيونس 4 après la lecture كيطرح الاستاذ دي كيستيون دو لا روبريك جو ميفالو، يعني كيطرح عليهم دي كيستيون اللي موجوده في كراسه المتعلم. فهادو دي كيستيون موجوده في كراسه المتعلم. التلميذ يقوم بالاجابه عليها. و il fait réagir les élèves au texte en les encourageant à dire ce qu'ils ont aimé dans ce texte, dire ce qu'ils n'ont pas apprécié dans ce texte. يعني هذه هي المرحله ديال ابري لا ليكتور. وفي هذه المرحله كيطرح الاستاذ دي كيستيون كتخلي المتعلم انه يغياجير افيك لو تكست. وفي لاكتيفيتي ديال ليليف طبعا كيجاوب على لي كيستيون. اذا بالنسبه للجددة لافيش بيداغوجيك ديال لا ليكتور، فطبعا ما غاديش تحط لكم لانه كما شفتوا يعني فيها بزاف ديال الهضره، وفيها بزاف ديال لي سيونس، فيها بزاف ديال لي زيتاب. دونك اذا تطرحت جددة فكما شفتوا في السنوات في السنه السابقه تطرحت جددة، ولكن في لو كومبليمون دوبجي ديريكت لو كومبليمون دوبجي انديريكت. دونك يعني كتطرح جددة اللي كتكون بسيطه وكتكون سهله وما كتكونش معقده. فاذا شفتوا معايا هاد الجددة هذه ففيها الهضره بزاف وفيها بزاف ديال لي سيونس. دونك ما كنظنش انها غتطرح، ولكن مع ذلك فمزيان الانسان يطلع على كل شيء باش يعني يعمر راسو. لا قدر الله تحطات لكم او لا شي حاجه فتقدروا انكم تصوفيو ريسكم. فكنتمنى يكون الفيديو اذا في الفيديو القادم غادي نجاوبوا على هاد لي كيسيون على les questions lors de la gestion de cette activité. Vous constatez que certains élèves éprouvent des difficultés à comprendre le texte. يعني بعض المتعلمين وجدوا مشكلة في فهم النص، des difficultés يعني صعوبات في فهم النص. donc غادي السؤال هو identifier des difficultés de l'ordre lexical et de autres de type syntaxique. يعني هنا غنقترحوا صعوبات كتعلق
بلوردر ليكسيكال اي لوردر سانتاكتيك. دونك في الحصه المقبله غادي تعرفوا على الاجابه ديال لي ديفيكولتي